شو اسمك الرباعي أول شيء؟ جهاد فوزي محمد الحمايدي. أنت مسؤول إيش؟ مسؤول فصيل. مسؤول فصيل؟ فوين؟ الشبورة رفح. واسمك الرباعي يحيى؟ يحيى ماجد صبري سويدان. من وين انت؟ نصيرات. نصيرات يعني؟ غزة. غزة. وظيفتك شو كانت؟ أخ كنت أنا في حماس. الزمرة؟ في القسام قائد زمرة. شو اسمك الرباعي؟ أحمد مازن أحمد أبو كنيف. منين أنت من أي منطقة؟ من غزة الدرج. شو اسمك الرباعي؟ مهند ياسر زيد أبو رزين. من أي منطقة أنت ساكن؟ الشبورة. شاهد محمد المجدلاوي. وين ساكن؟ من صرافة. لأي منظمة أنت تابع؟ حماس. شو اسمك الرباعي؟ حمزة محمد إبراهيم الزرقاء. حمزة محمد إبراهيم الزرقاء. وين أنت؟ من غزة. من غزة. لأي منظمة شو تابع شو نشيط إيش أنت؟ حماس. فإيش في حماس؟ القسام. قسام عن نخبة. نخبة. شو مهمتكم بالضبط كانت تعملوا؟ اقتحام موقع صوب العسكري. وغير الموقع في كمان كانت مهمة؟ كيبوتس وما رحنا الأصل نروح يعني بعد بيوم أو يومين زي هيك. ومدنيين في ذيك الوقت. هو التعميمات في بخصوص المدنيين كانت اللي هو يعني قتل الرجال، الأسر اللي هو النساء والمسنين والأطفال. قتل الرجال يعني المدنيين؟ الشباب مدنيين؟ هذا مدني عسكري زي هيك. الحين وصلنا على الحدود، رحتنا على بئيري. بئيري شو تعملوا هناك؟ السيطرة كان. قولي شو المهمة كانت تبعتكم؟ خطف يعني. زي كده. خطف وأسر من كفر عزة؟ لما أحكوا لكم يعني قتل وأسر منتو رايحين على مستوطنة فيها مدنيين، عارفين هذا الشيء. مين قال لكم يعني من القيادة اقتلوا المدنيين؟ احنا اللي كان يحكي لنا محمد نهض البطش مسؤول المجموعة. شو قال لكم؟ قالنا احنا مهمتنا كفر عزة، بدنا نقتل بدنا نقدر نخطف زي كده يعني. قول لي المهمة تبعتكم شو كانت بالضبط لما طلعتوا؟ هو السيطرة على موقع صوفا. السيطرة شو تعملوا؟ السيطرة ايش مركز فيه. شو تعملوا في اللي موجودين؟ هو تسيطر عليهم قتل يعني. اجت تعليمات واحنا غاد لمسؤول فصيل من قائد السرية قال له اخطف لي. لما دخلنا كان الصبح في داخلين نخبة وبعديها كمان نخبة داخلين. احنا كان داخلين ناخد أسرة ونقعدوا البيوت. سلامة بالبيت في وقت التقينا جمعنا عنده، كلم أبو زيد قال له طهروا البيوت واخطفوا قد ما تقدروا أسرة، لأنه في غزة اللي باخد أسرة له مكافأة. قديش المكافأة قالوا لكم؟ شقة منزل بيت $10,000. اللي بيجيب كل أسير باخد شقة ومنزل؟ مين قال لكم إياها هاي؟ كانوا يحكوها في القسام يعني. القسام اللي واقف القسام قال لكم كل أسير بتجيبوه بتاخدوا شقة؟ لأنه هم بدهم أسرة، بدهم ياخدوا أقدر ممكن الأسرة، فهم هدفهم من الدخول أصلا إنهم ياخدوا أسرة. شو المهمة تبعتك كانت؟ اقتحام. اقتحام لوين؟ لكفر عزة. شو تعملوا؟ نطهرها ونسيطر عليها. شو يعني التطهير؟ نفضيها. من ايش؟ من الناس. تخطفوا ولا ايش؟ لا ما خطفناش احنا. يعني ايش بس قتل؟ نفض الضوء. وشو عمل القسام يهبري؟ قتل. مين قتل؟ مدنيين. دخلوا 2 على البيت، ضل في غرفة في الوجه مسكرة، طخ على الباب صار في صوت جوا. دخلوا كمان 2، كان في واحد مرمي على الباب إذا هو ميت، كان في دم جنبه طبعا. كان في جوا زلمة مصاب، ومتوقع انها عائلة كاملة. عائلة كاملة. لبس عادي يعني، لبس منزلي يعني. الزلمة المصاب كان لابس كلسون، وطلعت مرة لابسة فستان عادي يعني فستان بيت، والتاني برضو كمان لابس فستان، وفي ولد وبنت. فاحنا مشينا يسار وفي بيت هناك، طلعوا منه مرة يعني ختيارة، غطوها. انه هذول الشباب اللي كانوا معك استعملوا العيلة هاي كذراع بشري. طيب احكي لي لما كنتوا في كفر عزة شو عملتوا بالضبط انتوا اللي كانوا معك؟ دخلنا أول دار وثاني دار كانت المرة.
طخها حمزة على باب الدار. واللي المرأة لما شفتها يعني شو شفت عليها؟ شفتها أنا مرمية بس ما قربتش منها يعني. طلع الكلب تبعها بالشارع طخيته أنا. بعدها كان في واحد بالجنينة. المدني هذا اللي كتبته كان معه سلاح؟ لا. كم طلقة ضربت عليه؟ من 2 ل 3. فوين الطلقات ضربته؟ عن منطقة الصدر. منطقة الصدر. وبعد هيك؟ بعد كده قعدنا نلفلف بالدور في دارين أظن عملنا فيهم حريقة حرايق. احكي لي شو عملتوا في مستوطنة البئري وكيف كنتوا تطهروا البيوت؟ أول ما دخلت المستوطنة شفت 2 عفزبة كانوا ماخذين مرأة من عمرها من 60 ل 65 سنة. عفزبة ماخذينها لوين؟ لغزة. بعد ما قتلوا المستوطن الاثنين سليمان وكرم النخبة جابوا واحد تقريبا عمره 40 ل 45 سنة، زلمة كلونه قمحي شوي ومش طويل كتير. أخذوا عماد أبو دحروج وضلوا طالع فيه ولوين أخذوه؟ على غزة. واحنا راجعين وراه كانوا طالعين من جوا بنت عمرها يمكن 16 سنة أو 15 سنة. شو عملتوا في البنت؟ هذه البنت وقفت صوروا معها سيلفي، كانوا يقولوا طخوها، في قال لا ما تطخوهاش خذوها أسيرة، وتصوروا معها. في واحدة تصور معها سيلفي وركبها على الفزبة في بيت قدمنا عليه كلنا. اجى تبع الهندسة اللي هو تمه على جنبه بنظارات ما بعرفش اسمه برضه ما بعرف شكله، جاب عبوتين مسطرة وعبوه بربشية وإيش فجر الشباك. فتح الشباك نتفة صغيرة، جاب حديدة صار يفتح الشباك في الحديدة اللي هو صار يطلق عليهم من جوا نار. يعني رموا عليه قنبلتين انفجر، 4 قنابل، 2 انفجرنش و2 انفجر وقتلوه. شو عملت؟ طخينا على الشبابيك والابواب. لا. ومين طخيت هناك؟ طخيت مرة كبيرة. هي كانت قبالك ولا ايش في عينك؟ تفاجأت فيها طخيت. وين الطلقة طبت فيها؟ في كتفها. ايوه شو صار فيها؟ وقعت. شو عملتوا كمان في الدور؟ ولعنا دار، دارين ولعنا. والدار اللي في جنبكم مين ولعها؟ محمد بصل. انت قتلت كم واحد؟ واحدة. شو كمان قتلته؟ ومحمد بصل قتل واحد. مين الواحد هذا؟ كان 40 سنة. شو كان بيعمل؟ كان برش مية. كان معه سلاح الزلمة؟ لا هو تفاجأ فيه. مدني؟ كان في جثة على الأرض باب البيت مطخوخة يمكن 2 أو 3 في الراس مفجر يعني، وفي طلقات في الصدر من فوق. طخت عليها طلقة في ظهرها. كم طلقة ضربت عليهم؟ طلقة واحدة على هذا وطلقة هذاك في رجله اليمين. بعد ما طخت صار زعق علي سلام، يقول لي ليش طخيت هذول جثث تضيعش طلقاتك. حافظ على طلقات. زعل عليك عشانك ضيعت الطلقات. كان بدك شو كان بده تستعمل الطلقات ضد المدنيين؟ اقتل بده يعني. سكروا الباب اللي جوا الغرفة المحصنة، بعدين لفوا صار طلع برا عماد ابو عبيدة، صار يقولوا في يهود هان في يهود ايش، وكان الشباك مسكر حديد، صار يقولوا لهم افتحوا اطلعوا افتحوا، ما رضيوش كانوا خايفين. جابوا عبوة مسطرة حطوها على الشباك وفجروا الشباك، فتح نتفة صغيرة صار يولعوا. اجا واحد صار يولع قطع قماش بداخلها، يقول انه منخنقوا من الداخل. البنت خافت وفتحت الشباك. بعدين اجا واحد من الجنب حافظ شكله بس بعرفش اسمه، صار يزعق كتلوا اطفالنا وكتلوا نسائنا وصار يطخ عليهم. قتلهم؟ اطلق عليهم يمكن 10 رصاصات. بعدها على الطفلة وعلى امها. بنت يمكن عمرها كانت 18 سنة وكمان 21 سنة، وامها وابوها 4 وكلب صغير. والكلب قتله؟ كم طلقة؟ مش عارف يعني، كل واحد يمكن طخ، هداك طخ يمكن 10 طلقات الأول، الثانيين كل واحد طخ 2 3 زي. الصبية كانت مسلحة؟ كان معهم أسلحة يدافعوا عن حالهم؟ لا ما أطلقوش نار بالنار، بس هداك أجا هيك وقف صار يطخ هيك بشكل صار يرش بشكل همج. وهذا هيك هذا في القرآن هيك بقول الإسلام؟ لا حسب الدين الإسلامي. مش أنت إسلامي؟ الدين الإسلامي بيقول لك هيك تعال اقتل. لا خليني أفهم.
هذه التصرفات انت ما بتشوفها يعني مش زي داعش هيك قتل المدنيين عشوائيا؟ صحيح؟ الدين منع عن، يعني النبي قال لا تقتلوا امرأة، لا تقتلوا طفلا، لا تعقروا امرأة، لا زي، فاهم علي؟ الدين ما بحث على التشويه والتنكيل يعني حسب ما العمل اللي صار وانت لما شفت، ايش الفرق بين هذا العمل وبين عمل داعش؟ ما في فرق بين التنكيل بحكي. طب حسب الإسلام هيك تفوت وتقتل ناس ويقتلوا أطفال لا مش من الإسلام قتل الأطفال. طب شو ليش؟ شو اللي صار؟ الدين الإسلامي يقبل هيك؟ أبدا. قلت لك أنا لا تقطع شجرة. يعني يحيى في اسمين في العالم عملوا اللي انتم عملتوه، داعش وحماس. مسموح إنك تقتل مرة هيك؟ ليش القتل هذا كله؟ شو اللي صار؟ مضحوك علينا احنا منهم. مغرر فينا ومضحوك علينا منهم. من مين مضحوك عليكم؟ متابعين حماس. شو؟ هم قاعدين في الدور وسايبيننا هنا وسابونا جوا. يعني هيك بتفكر انت؟ هيك بفكر. يعني هم اللي في قطر واللي في تركيا وبيحكي باسم الأقصى والمسلمين وقاعد غادوا بعتنا هنا. مين هذول اللي في موجودين في قطر؟ القيادة تاعت حماس. مين هم؟ اسماعيل هنية، خالد مشعل. يعني هيك بفكر يضحكوا عليكم؟ هيك ضحكوا علينا. هيك هم غادوا، هاي برضو أهالينا بغزة يعني قاعدين بنقصفوا. القيادة سبتنا. مين الأشخاص؟ بتقول حماس، مين بتقول؟ حماس كلها. حماس، لكن مين؟ روس حماس. مين روس حماس؟ السنوار، هنية، أبو خالد، هم هدول روس. وانت بتقول هذول دمروا غزة. في ايش دمروا غزة؟ في كل هاي انت شايف ضايل غزة؟ لا. ضايل غزة لا. دمرت يعني غزة. مين اللي دمرها؟ بإيديهم وبإيدينا دمرنا غزة.